السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال السيري 1 و بيان السيري 2 بالنسبة لا تيرموديناميك 1. دونك هذا الموديل راه كيقراو الاس ام بي سي، اس ام اي، الميب، بي سي جي. نورمالمون كيقراو مع لا ميكانيك دي فلويد، راه حتى لا ميكانيك دي فلويد غادي نديروها إن شاء الله. دونك ها هو سميتو انا دوفوار، ما سميتو السيري. دونك سميو اللي بغيتو، انا درت ليه دوفوار في ليكزيرسيس 1 2 3 4. دونك كاين 4 اكزيرسيس، راه ديجا حطيت لكم ليماج ديالو في ستوري. دونك غادي نمسح هادشي لهنايا باش ندير لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2. يلا اجيو معايا باش نعرفوا شنو عندنا هنا في ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2. يلا اكزرسيس 1 لا كوريكسيون. غادي نبداو بليكزرسيس 1. عطاوني واحد لا فونكسيون راه هي ديال لا بريسيون. اكزرسيس 1 قال لك سوا ولا اون دون لا فونكسيون بي اللي كتعلق بلا تمبيراتور و لو فوليوم ايغال ار تي سور في موان بي موان ا سور في او كاري. كيستيون 1: calculer les dérivées partielles de P, يعني ندير هاد الفونكسيون هادي et en déduire sa différentielle dP. دونك شنو هما لي ديريفي بارسيال؟ يلا الغابيل ماتيماتيك، هادشي راه حنا شفناه في الغابيل ماتيماتيك. داكوغ راه ديجا حاطو لكم في لاشين. اليزي دونك لا ديريفي بارسيال نورمالمون كان خاص يقول لك عطيني لا ديفيرونسيال، عاد عطيني لا ديريفي بارسيال. صافي انا غنكتبها لكم بالمقلوب. شحال دي بي تي في. دونك هاد لا فونكسيون كتعلق بدو فاريابل اللي هما لا تمبيراتور و لو فوليوم. الا بغيت لها لا ديريفي ديالها دونك ولا لا ديفيرونسيال ديالها سي دي رون بي سور دي رون في à température constante dt plus d rond p sur d rond t à volume constante dt ou bien dv هنا dv وهنا دي تي. اليزي دونك دابا خاصني نحسب هادي ونحسب هادي. صافي يلا اجيو معايا نحسبوا هادي. شحال دي رون بي سور دي رون في ا تمبيراتور كونستانت اش كتساوي؟ بي راه عطاوها ليا ها ليكسبرسيون ديالها ياك الشباب. دونك هادي راه ما هي الا دي رون سور دي رون في ديال ديال لا بريسيون اللي هي ار T sur V moins B moins A sur V au carré. هادشي à température constante. اليزي نحسب هاد لا ديريفي هادي. ديما باش ما ندوخش نتعامل مع هاد لا ديريفي هادو اللي كيكون مكتوبين على شكل غاسيونيل يعني فيهم البسط والمقام، نتعامل معاه على شكل او سور في. داكوغ باش ما نتلفش. نديري فيها عادي كاع هذيك لا ديريفي اللي كنا كنشوفو في الماط نديرها عادي هنايا. اليزي دونك هادي شنو غادا تساوي لك؟ غادا تساوي لك ندير واحد المقام. دونك غتساوي لك لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال من ديال ار تي ياك فاش مضروبه في في موان بي ياك الشباب. يلا كمل معايا حيت غيكون شويه طويل. موان دونك بحال عندك او سور في هي او بريم في موان او فوا في بريم على في او كاري. داكوغ موان ار تي في لا ديريفي بارابور لو فوليوم. هنا ما ننساش بلي لا تمبيراتور راها كونستانت ديال ديال في موان بي ا تمبيراتور كونستانت. سي كلير سور في موان بي مالها او كاري. زيد هادي لا ميم شوز موان اشنو لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال ا فاش مضروبه في في او كاري موان ا في لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال في او كاري sur V au carré. Le tout au carré هي في la puissance 4. داكوغ دونك هادي شنو غادا تساوي الشباب؟ شحال لا ديريفي ديال ار تي؟
R constante T راح اعتبرناها constante دونك هي 0 داكوغ دونك هادي شنو غادي تولي عندك هنا غتولي عندك 0 ناقص ار تي في لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال في موان بي يعني غتولي عندك ار تي ولا ديريفي ديال في راه هي واحد ولا ديريفي ديال بي راه هي 0 دونك غتبقى عندك ناقص ار تي سور في موان بي لو تو او كاري زيد موان اشنو شحال هاد لا ديريفي سي 0 ولا ديريفي ديال في او كاري بارابور في هي دو في دونك مع هاد الموان افيك لو موان غتولي هنا بلوس غتولي عندك بلوس دو في سور في على بويسونس 4 داكوغ دونك اللي غادا تساوي لك اشنو غادا تساوي موان ار تي سور في موان بي لو تو او كاري بلوس جوج sur V à la puissance 3 ايوا هادي راه هي دي رون بي سور دي رون في à température constante راح حاولت نديرها بشويه باش يبان لكم لي كالكول راه نقدر نجي نديرها نيشان مي كاين اللي ما غاديش يبان ليه هذا الكالكول هذا يلا دوزو معايا الاخرى هادي ديريفي ديال لا بريسيون بارابور لا تمبيراتور يلا دونك درنا الاولى اجيو معايا نديرو الثانيه اللي هي لا ديريفي ديال بريسيون بارابور لا تمبيراتور ا فوليوم كونستانت دونك هادي شحال غادا تساوي ايغال لا ديريفي بارابور لا تمبيراتور ديال من ديال بي ها هي بي عاوتاني هي ار تي سور في موان B زائد moins A sur V au carré. Bien sûr, à volume constante. شحال لا ديريفي ديال هادي بارابور لا تمبيراتور يعني لا تمبيراتور هي لي فاريابل دابا هنا شنو عندي واحد لا كونستانت اللي هي هادي دونك هادي شنو غتساوي ها نتوما نديروها حتى هي بشويه دونك غتساوي لك لا ديريفي بارابور لا تمبيراتور ديال ديال R T sur V moins B ياك moins هادي bien sûr A volume constante moins la dérivée par rapport à la température ديال A sur V au carré à volume constante la dérivée par rapport T راه هادي constante والفوليوم حتى هو constante دونك هادي راه زيرو هادي غتمشي للزيرو اجيو معايا هنا عندي لا ديريفي بارابور لا تمبيراتور ديال واحد الكونستانت ها هي مضروبه في تي ها هي ديال واحد لا كونستانت اللي هي ار سور في موان بي مضروبه في تي شنو غتساوي لك هاد لا كونستانت راه لا ديريفي ديال جوج اكس هي جوج لا ديريفي ديال 5 اكس هي 5 داكوغ دونك شنو غيولي عندك غتولي عندك دي رون بي سور دي رون تي A volume constante égale R sur V moins B. Voilà. نجي دابا نعوض هادي هنا ونعوض هادي هنا يلا شاش غيولي عندك دونك شنو غيولي عندنا غتولي عندك دي بي تي في ايكال يلا هادي راني حسبتها شحال كنا لقيناها سي موان ار تي سور في موان بي او كاري داكوغ بلوس دونك هنا سي دو ا هنا راه نسينا واحد الا دو ا هنا الشباب ياك حيت عندك هنا ا صافي دونك هنا راه دو ا نسيناها بلوس دو ا سور في على بويسونس 3 هادشي فاش مضروب في دي في داكوغ بلوس ار سور في موان بي مضروبه
في dt. Voilà l'expression de la différentielle de la pression P. Telle que P, شنو كتساوي؟ هاي. D'accord? Donc من بعد قال لك de P, voilà, on déduire sa différentielle راهي درناها. Deuxièmement, vérifier que P est une différentielle totale exacte. D'accord? Vérifier que P c'est une différentielle totale exacte. Donc, on dire deuxièmement, vérifier واش راها différentielle totale exacte ou لا. Alors, باش تكون P différentielle totale exacte. شنو خاص يكون؟ شوف معايا. On dit que P est une différentielle totale exacte si اشنو خاص تكون لا ديريفي بارابور لو فوليوم كتساوي لك لا ديريفي بارسيال دو بي بارابور لا température. D'accord? هنا bien sûr c'est à température constante, هنا à volume constante, هنا à volume constante, هنا à température constante. خاصها تكون كتساوي لك لا ديريفي بارابور لا température ديال la dérivée partielle ديال P par rapport le volume à température constante à volume constante. أولا كتكتبوها بهاد الطريقة نتوما كتقولوا خاص تكون la dérivée au carré de P sur la dérivée partielle de V في dt كتساوي dérivée au carré ديال P sur la dérivée partielle de T fois dv. مي انا كنفضل انني نكتبها على هذا الشكل ماشي على هذا الشكل لان هذا الشكل باين صافي. دونك نمشي نحسب لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال هاد ليكسبرسيون اللي ديجا عندي ونحسب لا ديريفي بارابور لا طومبيراتور ديال هاد ليكسبرسيون حتى هو اللي ديجا عندي والا كانوا كيتساواو راه بي سي اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت. داكوغ دونك هنايا اما هادي او هادي. اليزي دونك نبداو الحساب. يلا نحسبوا لا ديريفي بارابور لو فوليوم. دونك لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال لا ديريفي بارابور ديال ديريفي دو بي بارابور لا طومبيراتور. فين هي لا ديريفي دو بي بارابور لا طومبيراتور؟ ها هي ار سور في موان بي. دونك ار سور في موان بي. داكوغ دونك هادي شحال غتساوي؟ اش قلت لكم نتعامل معاه على شكل U sur V. دونك غتساوي لك لا ديريفي دو R بارابور لو فوليوم فوا V موان B موان R في لا ديريفي بارابور لو فوليوم ديال V موان B sur V موان B au carré. دونك هادي غنسميها واحد الشباب. اليزي لا ديريفي ديال ار بارابور لو فوليوم سي زيرو ياك ولا ديريفي ديال في موان بي بارابور لو فوليوم هي واحد. دونك هادي شنو غتبقى عندك؟ غتساوي لك موان دونك غادي تساوي لك موان ار سور في موان بي او كاري. هادي هي لا ديريفي في ديال لا ديريفي دو بي بارابور تي. داكوغ ها هي هذه هي الاولى صافي. هذه غنسميوها واحد. هاجيو ندوزو للثانيه نحسبوا الثانيه. شنو هي الثانيه؟ دونك ها الاولى حسبناها ندوزو للثانيه. الثانيه شنو هي؟ غادي نديرو لا ديريفي دابا بارابور لا طومبيراتور ديال لا ديريفي بارسيال تاع البريسيون بارابور لو فوليوم. دونك اش غيكون عندك؟ غتكون ديرون سور ديرون تي ديال من. يلا هذيك راه ديجا عندي ليكسبرسيون ديالها. ها هو الشباب هو موان ار تي سور في موان بي لو تو او كاري بلس 2 ا سور في على بويسونس 3 ياك. هذا اش غتساوي؟ راه غتساوي لك لا ديريفي بارسيال بارابور la température ديال moins R
T sur V moins B le tout au carré plus la dérivée partielle par rapport à la température ديال جوج A على V à la puissance 3. هاجي نكملوا الحساب. دونك نكمل هنا. هاني زيد نكملوا الحساب. اش غتولي عندك؟ دونك غتولي عندك باللي لا ديريفي بارابور لا تمبيراتور ديال لا ديريفي دو بي بارابور لو فوليوم اشنو غتساوي؟ اجيو حسبوا معايا هادي. شحال لا ديريفي بارابور تي ديال موان ار تي سور في موان بي او كاري؟ هذيك راه هي موان ار sur V moins B le tout au carré. وشحال هي la dérivée par rapport à la température ديال 2A sur V à la puissance 3 راه هي 0 حيتاش V راها كونستانت. داكوغ. الوغ شنو عندي؟ هادي غنسميها جوج، هادي غنسميها جوج ياك؟ والواحد ما كتساويش جوج، كتساوي جوج. دونك اون 1 égale à 2. Alors, P est une différentielle totale exacte. D'accord? Radashkraha différentielle totale exacte. Pour l'exercice 2, قال لك عطيني les différences, l'écriture différentielle ديال هادو. PV égale constante, PV à la puissance gamma égale constante, TV à la puissance gamma moins 1 égale constante, PV moins NRT égale une constante. Donc ندوزو l'exercice 2. هذا الشيء راه ساهل الإخوان، جيسبر يكون هذا الشيء واضح. يلا اجيو معايا exercice 2. يلا الأولى شنو عندي؟ PV égale à une constante, ياك P fois V égale à une constante بغيت D ديالها لا ديفيرونسيال ديالها. دونك on a الأولى هادي P fois V شحال؟ كتساوي constante ياك؟ فوالا سيتادير إلا بغيت D ديال P fois V شحال غتساوي؟ راه غتساوي زيرو حيتاش لا ديفيرونسيال ديال constante راه هي زيرو. داكوغ. دونك ندير لكم واحد الغابيل هنا، غابيل ماتيماتيك غادي نمسح هاد الشيء وندير واحد الغابيل. اليزي غابيل. يلا دي ديال A فوا B راه كنتعامل معاه بحال لا ديريفي، هادي راها لا ديفيرونسي. داكوغ؟ اون ديفيرونس. هادي الشباب راه كتساوي لك A دي دو B بلس دي دو A في B. داكوغ؟ إلا كانت عندك عاوتاني دي ديال A على بويسونس n، هادي راه هي n مضروبة في دي دو A مضروبة في A على بويسونس n موانز، و دي ديال شي كونستانت راه هي زيرو. داكوغ؟ هادي اون فارياسيون. ملي كنقول لك دي سيتادير اون فارياسيون، يعني فارياسيون ما بين جوج ديال لي زيتا. في لا تيرموديناميك كنسميو لا فارياسيون اونتر دو زيتا. لا فارياسيون دين كونستانت راه هي زيرو، بحال كتقول لي 3 ناقص 3 هي زيرو، كونستانت ناقص كونستانت راه هي زيرو. داكوغ؟ هاد الغابيل مهمه بزاف. اليزي طبقوا لي هاد الشيء اللي قلنا هنا. اشنو غتولي هادي؟ غتولي عندك هي بي دي دو في بلس في دي بي. هادي شنو كتساوي؟ كتساوي زيرو. فوالا ها هي الاولى درناها.
هي هاتي